مرحبا بكم أصدقائي. فيديو اليوم سوف نتعلم فيه طريقة حياكة فستان بيبي صيفي بغرزة القلوب. مقاسات هذا الفستان تشاهدونها في نهاية الفيديو. أولا سوف أشرح لكم عن رموز الباترون. لدينا هنا الباترون مؤلف من 11 سطر. رموز الغرز هي: غرزة رقم 1 غرزة أمام نرمز لها خط عمودي. الغرزة رقم 9 غرزة اختصار، أي اختصار غرزتين في غرزة واحدة. الغرزة رقم 10 غرزة آجور. الغرزة رقم 10 في السطر الثاني وهي غرزة الحلقة، سوف نشرح عنها ضمن الفيديو. الغرزة رقم 2 في السطر العاشر هي غرزة إضافية. سوف أستخدم خيوط قطنية فتلة رفيعة خاصة بالأطفال، بالإضافة إلى الإبر رقم 2.5. سوف أبدأ أولا بإنشاء 200 غرزة. أغلقنا الدائرة الآن. المحيط 200 غرزة. سوف نبدأ الحياكة بشكل دائري. السطر الأول سوف يكون سطر غرز خلف. السطر الثاني سوف يكون سطر غرز أمام. أنهينا سطر غرز الأمام وكررنا مرة ثانية سطر غرز خلف وسطر غرز أمام. نبدأ الآن بتطبيق نمط الباترون. نبدأ بالسطر الأول 8 غرز أمام. 1 2 3 4 5 6 7 8. الآن اختصار غرزتين في غرزة واحدة باتجاه اليسار، ومن ثم آجورتين، اختصار غرزتين في غرزة واحدة باتجاه اليمين، الآن 8 غرز أمام من الطرف الثاني. 1 2 3 4 5 6 7 8. بهذا الشكل أنهينا النمط الأول من الباترون. النمط الثاني من الباترون نبدأ ب8 غرز أمام. 1 2 3 4 5 6 7 8. الآن ضفيرة مؤلفة من 4 غرز، غرزتين مقابل غرزتين، تبديل طبعا. أيضا 8 غرز أمام من الطرف الثاني. 1 2 3
4 5 6 7 8. بهذا الشكل أنهينا نمطين من الباترون. نكرر بعد ذلك النمط الأول غرزة القلوب، ومن ثم النمط الثاني غرزة الضفيرة. نبدأ الآن بالسطر الثاني. 7 غرز أمام. 1 2 3 4 5 6 7. اختصار غرزتين في غرزة واحدة باتجاه اليسار. آجورة. ننقل الحلقة السابقة المؤلفة من آجورتين، ومن ثم آجورة. اختصار غرزتين في غرزة واحدة باتجاه اليمين. الآن 7 غرز من الطرف الثاني. 1 2 3 4 5 6 7. أنهينا بذلك النمط الأول. النمط الثاني عبارة عن 20 غرزة أمام. السطر الثالث نبدأ ب6 غرز أمام. 1 2 3 4 5 6. اختصار غرزتين في غرزة واحدة باتجاه اليسار. آجورة. نقل حلقتين. آجورة ثانية. اختصار غرزتين في غرزة واحدة باتجاه اليمين. ست غرز أمام من الطرف الثاني. النمط الثاني عبارة عن 8 غرز أمام، 4 غرز ضفيرة، تبديل غرزتين مقابل غرزتين، من الطرف الثاني أيضا 8 غرز أمام. السطر الرابع نبدأ ب5 غرز أمام. 1 2 3 4 5. اختصار غرزتين في غرزة واحدة باتجاه اليسار. آجورة. نقل 3 حلقات. آجورة ثانية. اختصار غرزتين في غرزة واحدة باتجاه اليمين. 5 غرز أمام من الطرف الثاني. النمط الثاني عبارة عن 20 غرزة أمام. السطر الخامس نبدأ ب4 غرز أمام. 1 2 3 4. الآن اختصار غرزتين في غرزة واحدة. آجورة. نقل 4 حلقات. آجورة ثانية. اختصار غرزتين في غرزة واحدة. 4 غرز أمام من الطرف الثاني. النمط الثاني عبارة عن 8 غرز أمام، 4 غرز ضفيرة تبديل غرزتين مقابل غرزتين، ومن ثم 8 غرز أمام.
السطر السادس 3 غرز أمام، 1 2 3، اختصار غرزتين في غرزة واحدة، أجورة، نقل 5 حلقات، أجورة ثانية، اختصار غرزتين في غرزة واحدة ومن ثم 3 غرز أمام. النمط الثاني عبارة عن 20 غرزة أمام. السطر السابع غرزتين أمام، اختصار غرزتين في غرزة واحدة، أجورة، نقل 6 حلقات، أجورة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة، غرزتين أمام نهاية النمط الأول. النمط الثاني 8 غرز أمام، 4 غرز ضفيرة، تبديل غرزتين مقابل غرزتين ومن ثم 8 غرز أمام. السطر الثامن نبدأ بغرزة أمام، اختصار غرزتين في غرزة واحدة، أجورة، نقل 7 حلقات، أجورة ثانية، اختصار غرزتين في غرزة واحدة وغرزة أمام نهاية النمط. النمط الثاني عبارة عن 20 غرزة أمام. السطر التاسع نبدأ باختصار غرزتين في غرزة واحدة، أجورة، نقل 8 حلقات، أجورة ثانية، اختصار غرزتين في غرزة واحدة. الآن النمط الثاني 8 غرز أمام، 4 غرز ضفيرة، تبديل غرزتين مقابل غرزتين ومن ثم 8 غرز أمام. السطر العاشر نبدأ بغرزة أمام، إضافة 7 غرز، 1 2 3 4 5 6 7، إنشاء 4 غرز داخل الحلقات. نكرر الآن إنشاء 7 غرز من الطرف الثاني.
ومن ثم غرزة أمام نهاية النمط الأول. أصبح لدينا هنا 20 غرزة. نكمل النمط الثاني 20 غرزة أمام. السطر 11 سطر غرز أمام. النمط الثاني عبارة عن 8 غرز أمام، 4 غرز ضفيرة، تبديل غرزتين مقابل غرزتين، 8 غرز أمام. انتهينا الآن من النمط الأول. الآن سوف نكرر النمط بشكل معاكس. غرزة القلوب سوف تكون أعلى غرزة الضفيرة، وغرزة الضفيرة أعلى غرزة القلوب. نبدأ ب8 غرز أمام. الآن 4 غرز ضفيرة، تبديل غرزتين مقابل غرزتين. من الطرف الثاني 8 غرز أمام. انتهى لدينا النمط الأول. النمط الثاني 8 غرز أمام، الآن هنا أعلى الضفيرة السابقة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة باتجاه اليسار، آجورتين، اختصار غرزتين في غرزة واحدة باتجاه اليمين، ونكمل بعد ذلك 8 غرز أمام.
أتممنا حياكة 4 أنماط. الآن سوف نبدأ بالاختصار عند الخصر. لدينا 200 غرزة، سوف نختصر ليصبح العدد 80 غرزة. نمط الاختصار سوف يكون اختصار غرزتين في غرزة واحدة، ومن ثم اختصار 3 غرز في غرزة واحدة. نكرر اختصار غرزتين في غرزة واحدة، أيضا اختصار 3 غرز في غرزة واحدة، وهكذا لنهاية السطر. بعد أن انتهينا من الاختصار بهذا الشكل، نصعد الآن باتجاه الأعلى بسطر غرز أمام سطر غرز خلف. أتممنا حياكة 20 سطر، نمط سطر خلف سطر أمام. الآن سوف نبدأ بتقسيم خط الكتف مع خط الياقة. هنا لدينا خط الجنب منتصف حفرة الإبط، سوف نغلق 4 غرز من كل طرف. حفرة الإبط سوف تكون 8 غرز. نغلق أولاً 4 غرز، بهذا الشكل. الآن نكمل حياكة 10 غرز، وهي غرز خط الكتف. نكرر الآن حياكة 10 غرز. نكمل هذا النمط 22 سطر. أنهينا خط الكتف الأول. الآن سوف نغلق خط الياقة. نبدأ بخيط جديد من هنا ونغلق 12 غرزة. نكمل الآن حياكة 10 غرز خط الكتف الثاني.
الآن نكمل حياكة 22 سطر أيضا. انتهينا الآن من جهة الأمام، ننتقل إلى جهة الخلف. نتابع على نفس المسار. من طرف اليمين نغلق 8 غرز، وهي غرز حفرة الإبط. هنا نبدأ بإغلاق 8 غرز بهذا الشكل. الآن نحدد القسم الثاني من خط الكتف ب10 غرز. ونكمل حياكة 22 سطر. بهذا الشكل أتممنا حياكة خط الكتف الأول مع حفرة الإبط. الآن سوف نغلق 12 غرزة، وهي غرز الياقة، ومن ثم نكمل حياكة خط الكتف الثاني 10 غرز. يبقى لدينا في الآخر هنا 4 غرز، وهي تابعة لحفرة الإبط يتم إغلاقها. الآن نجمع خط الكتف القسم الأول مع القسم الثاني ونغلقه بواسطة إبرة الكروشيه بهذا الشكل، كل غرزتين مع بعضهما. لحياكة طوق الرأس نبدأ بإنشاء 18 غرزة، ومن ثم حياكة أسطر غرز عادية. الآن نمط الفيونكة عبارة عن 20 غرزة و20 سطر. نمط الأسطر غرز أمام فقط. الآن سوف نبدأ بحياكة الحذاء. نبدأ أولا بإنشاء سلسلة مؤلفة من 15 غرزة. الآن ننشئ سلسلة مؤلفة من 3 غرز، وهي تعتبر العمود الأول. في الغرزة الرابعة نضع عمود بلفة واحدة. نكمل الآن حياكة 13 عمود. في رأس كل غرزة نضع عمود.
في الغرزة الأخيرة ننشئ 6 عواميد. الآن نكمل حياكة 13 عمود، في كل غرزة نضع عمود. وصلنا الآن إلى غرزة البداية، كنا قد أنشأنا داخلها عمودين، الآن سوف ننشئ 4 عواميد أيضًا، يصبح العدد 6 عواميد. نغلق السطر الآن بغرزة منزلقة ونبدأ بسطر جديد. انتهى السطر الأول ب38 عمود. نبدأ السطر الثاني بسلسلة مؤلفة من 3 غرز، وهي تعتبر العمود الأول. في الغرزة الثانية ننشئ عمودين. الآن نكمل حياكة خط عواميد، في رأس كل غرزة عمود واحد. وصلنا الآن إلى الرأس، هنا لدينا 6 عواميد، سوف ننشئ داخلها 12 عمود، في رأس كل عمود سوف نضع عمودين. نكمل الآن حياكة خط عواميد، في رأس كل غرزة نضع عمود. وصلنا الآن إلى الرأس الثاني، لدينا هنا 5 غرز، في كل غرزة سوف نضع عمودين. ننهي السطر الآن بغرزة منزلقة، يصبح لدينا العدد 51 عمود. ننتقل الآن إلى السطر الثالث، نبدأ ب3 غرز سلسلة، وهي العمود الأول. في الغرزة الثانية هنا نضع عمود واحد. نكمل حياكة خط عواميد، في رأس كل غرزة نضع عمود. أنهينا الآن 16 عمود، وصلنا إلى الرأس، لدينا هنا 12 عمود،
في كل عمود سوف ننشئ عمودين، يصبح العدد 24 عمود. بهذا الشكل أنهينا الجهة الأمامية للحذاء. نكمل الآن خط عواميد من الطرف الثاني. نصل الآن إلى الرأس. هنا نضع عمودين داخل العمود الأول وعمودين داخل العمود الثاني. نغلق السطر بغرزة منزلقة، يصبح لدينا العدد 65 عمود. نأتي الآن بقطعة مماثلة، نضعها بهذا الشكل، نضع بينهما قطعة من البلاستيك، ونبدأ بحياكة سطر غرز حشو مؤلف من 65 غرزة. نجمع كل غرزتين مع بعضهما بهذا الشكل. نكمل الآن حياكة 5 أسطر غرز حشو بعدد 65 غرزة. أنهينا الآن 5 أسطر. نغلق السطر بغرزة منزلقة. نبدأ بالسطر السادس. الآن نتم حياكة 15 غرزة حشو. الآن هنا 13 غرزة حشو اختصار. نختصر كل غرزتين في غرزة واحدة بهذا الشكل.
انتهينا من غرز الاختصار. الآن نكمل حياكة 24 غرزة حشو. الآن السطر السابع، نبدأ ب15 غرزة حشو. الآن 7 غرز اختصار، كل غرزتين في غرزة واحدة. نكمل بعد ذلك 23 غرزة حشو. الآن السطر الأخير، نبدأ ب15 غرزة حشو. الآن عند الرأس 3 غرز اختصار، كل غرزتين في غرزة واحدة. نكمل بعد ذلك 23 غرزة حشو. نبدأ الآن بحياكة الزهرة. أولا ننشئ سلسلة مؤلفة من 6 غرز، نغلق الدائرة، نبدأ بالورقة الأولى، ننشئ سلسلة مؤلفة من 3 غرز. الآن نضع 3 عواميد داخل الدائرة، ومن ثم سلسلة مؤلفة من 3 غرز، ونغلق الورقة بغرزة حشو. نكرر الورقة مرة ثانية. النمط مؤلف من 4 ورقات. مقاسات الفستان: طول الفستان 33 سنتيمتر، عرض الخصر 16 سنتيمتر، طول طبق الرأس 15 سنتيمتر، طول الحذاء 9 سنتيمتر. أشكركم أعزائي على حسن المتابعة. إلى اللقاء في فيديو جديد.